شهد الشمري حامل للمرة الثالثة. مرحبا متابعيني، الجديد بالقناة يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصل كل جديد. نشرت البيجات العراقية وقالت انه شهد الشمري حامل للمرة الثالثة، وهالمرة يقولون انه بيها ولد، وهسه راح تكون عندها بنوتين اللي هن ناي ووتر، الله يخليهم إلها. هواي ناس بدأت تحشش وتشاقى وتقول ما مصدقين، وناس قامت تحكي على فهد وشهد يقولون انه انتم ناس مثقفة لازم توعون العالم انه يبطلون يخلفون اكثر من كذا طفل، وانتم عود تجون تخلفون وانتم يعني لين زناقيل ما همكم انه يصير عندكم كذا طفل بس غيركم ما عنده، فانتم تشجعوهم ومن يجون للدنيا من راح يصرف عليهم. ترى كل من شخصيته وحريته وكل من اختياراته، انه انت تعرف ما عندك فلوس ليش تخلف، بس اللي عنده فلوس ويقدر ومتمكن انه يربي اطفاله احسن تربيه ويقدر يصرف عليهم ويقدر يحافظ عليهم ويدرسهم احسن دراسه، ليش ما يخلف اذا عنده فائض من الماده وفائض من الصحه ومن العقل ومن الوعي. بس اللي ما عنده صدق انه من حقه انه يجيب له طفل واحد يربي احسن من تربيه ثلاث.